جربتوا المريقات ديالي ولا مازال؟ هذه وحده من المريقات الرائعه، سفرجل بطريقة الاناناس، لذيذة بزاف، فنه شكلا ومذاقا. دوزو معايا دابا للطريقه. هنايا ناخذ واحد البصله كبيرة ولا جوج بصلات moyennes، غادي نديرو معاها معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، السكينجبير ديما عامرة اكثر، نص معلقه ديال البزار، جوج عويدات ديال القرفه، كاس ديال الماء باش تشحر لينا مزيان ديك العطريه بلا ما تحرق، جوج دريسات ديال الثومه، وكنديروا واحد كاس الروب ديال الزيت الرومية، ماشي البلدية، ديما الرومية باش ما تعطيناش un autre goût. وهنايا كنديروا البسيبيسه وقاقله، كنديروا ما يعادل لتر ونص ديال الماء وكنسدو كنخليو اللحم ديالنا يطيب. هنايا السفرجل كنغسلوه، كنحيدوا له ديك الصوفه اللي فيه، من بعد كنحيدوا هاد الجلدة الفوقانيه وكنديروه يتسلق واحد 10 دقائق، باغي كاع ما نشد فيه السليق مزيان، كنحيدوه باش ما يهراش. ومن بعد كنحاولوا نديرو غير بالغلاقه ديال المناضه، اولا الا عندكم شي قطعه د الحلوة حتى هي راه كتقضي الغرض. راه غتشوفوني من بعد انا كاين شي وحدين درتهم بحال شكل الوريدات. هنايا زدت القرفه تقريبا واحد معلقه صغيرة عامرة، كنخليوها طيب. وهنايا راه كنزيد الزعفران الحر، ولكن ما تصورش ليا ما عرفتش كيفاش. هنا في الاواخر ديال المرقه كاين اللي كيزيد السكر، انا بالنسبة ليا ما ضفتوش. هنايا البرقوق هزيتو سلقته، حيدت منه داك الماء الاول ديالو اللي فيه بحال كتكون بحال مرمل، كندير فيه واحد جوج مغرفات ديال المرقه ما حدا باقا ما ملبياش مزيان، كندير السكر، كندير القرفه، كنضيف مزهر واحد معلقه تقريبا، وكان او ممكن تعوضوها حتى هي بال sachet ديال الزا، يعني ديال بنكهه الزهر. وكنديروا واحد الا كاين الزيت ديال السمسم، يعني ديال الزنجلان، الا كاين ماشي ضروري زعما ماشي مهم جدا. هنايا كندوزو نعسلو داك السفرجل ديالنا، كنديروا فيه حتى هو المريقه شوية، كنديروا الماء ديال السليق نيت ديالو، كنديروا زبيده قريفه، كنزيدوا السكر على حسب الذوق، يعني كل واحد باش كيبغي يعسل، كاين اللي كيبغي يدير غير العسل، كاين اللي كيبغي يدير السكر، المهم داكشي كيبقى راجع لكل واحد كيفاش بغاة. هنايا راه ممكن ديروا المزهر، ممكن ديروا المسكه، كل واحد باش كيبغي يعسل. هنايا حيدت العظم البرقوق وعمرته في دوك الدوائر ديال السفرجل ديالنا، سبقتهم هما ديما حيت فيهم شوية الخدمة باش ما يبردش ليا اللحم. هنايا خويت المرقه ديالي، يعني زوقت بشوية الزنجلان. اختي هادو اللي سبقونا في ال social media حمقونا، عرفنا الزنجلان ولا الجنجلان. هنا pour la couleur درت هذوك les fruits confits، تقدروا تستبدلوها بمطيشه يعني معسله، حتى هي كتعطي لوين زوين ومنظر زوين. نتمنى تعجبكم الوصفة، ما تبخلوش عليا باللايكات والاشتراكات وحركه explore و like like like.